خويا نبيل. لا. على مناسبة حمزة خويا. ربي ان شاء الله ربي يصح له. امين امين. ربي يطرح البركة ان شاء الله. امين. ودرنا له حاجة خفيفة. هو صاحب العراسين. درنا له حاجة خفيفة لابن عمو الواحد بروك. بروك. صبرنا خويا واش كاين. يا سيدي. ها. يا سيدي. عاوز خويا. هاي والله خيرات خيرات. عاوز خويا. شوف شوف شوف. ها. خيرات كبيرة. مناسبات افراح. ايه خيرات. ها. خيرات. هاي هاي. شوف. هاي. ها ها. داير له عشاء هذا. بصحتك يا حمزة خويا، ربي ان شاء الله الذرية الصالحة. امين امين. ان شاء الله ندعوك الذرية الصالحة وربي يصلح الامور ان شاء الله. ان شاء الله. كل شيء صلاح. ها خويا. مش خسارة. ما خسارة، طب الحياة تبارك ربي يصلح. ربي يصلح ان شاء الله. ربي يصلح الامور. درت لهم سمع عشاهم. ان شاء الله يا ربي على رب ان شاء الله. معليش معليش.